الطبقه اللي كنتمي ليها انا. يعني الانسان فاش كيدوز البيرمي كيبغي غير فورا وبطا فيتاس، غير كيفاش يعيش ديك اللحظه ديال بروميير دوزيام. يعني كل مرينا منها، يعني انت الا مسهل عليك الله يسهل عليك الله. يعني راه ما تبقاش تقول هذه خرده ولا هذه عبر ولا هذه كذا كذا، فهمتي؟ يعني راه انسان راه ما لقاش غير اركاض، ما لقاهاش. سيدنا السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. هذا الفيديو خوتي جيت بغيت نجاوب فيه على بزاف ديال الاسئله اللي كيسولوهم ليا الناس في لي كومونتير ديال الفيديوهات ديال البيع ديال السيارات. اول حاجه خوتي خصك تعرفوها، انا منين بغيت نبدا في هذا المحتوى هذا بديتو على اساس ان كيف ما قلت الناس اللي شافوا الفيديوهات الاولين كنت كنقول فيهم السبب اللي خلاني انني نبدا في هذا المحتوى هذا. السبب هو ان وقعت لي انا وبزاف ديال الاصدقاء اللي مشيت معاهم، يعني كانوا كيشوفوا سيارات للبيع في شتى المواقع، وفاش كيمشيو يشوفوهم في الارض الواقع كيلقاوهم لا علاقه مع ديك الصوره اللي شافوا. داكشي علاش انا جاتني الفكره باش انا نبقى نبارطاجي السيارات للبيع بفيديو يعني، وبالاخص كنستهدف بالاخص الناس اللي بعاد على المناطق اللي كاينه فيها السياره. يعني كيبقاو يشوفوا تقريبا واحد 90% ديال السياره كيفاش دايره الحاله ديالها، وبعض المعلومات صافي يعني كيكون احسن وافضل من انهم يشوفوا صوره وحتى كيديبلاصاو ديك الساعه وما كيبقاش المشكل اللي هو تفاهموا في الثمن ولا تفاهموا في الثمن. يعني ملي كيديبلاصا كتولي السياره ما عجبهاش، ما كيوصلوش للثمن هذاك، يعني كيبقى السياره ما كتعجبوش. هادشي علاش هذا هو السبب اللي خلاني انا نبدا في هذا المحتوى هذا. يعني كان عندي هذا هو الهدف. يعني ملي ولاو بزاف ديال الناس يعني كيبقاو يعطوني بزاف ديال الكومونتير، يعني وليت كل مره كنبقى ناخذ النصائح اللي كيعطوني الناس وكنبقى نضيفهم في الفيديوهات. اليوم اخوتي جيت نجاوب على بزاف ديال الاسئله كانوا هما في عباره في كومونتير، جيت نجاوب عليهم في فيديو. وفي نفس الوقت اخوتي اي واحد دابا عنده شي سؤال ليا يخليه ليا في الكومونتير اخوتي، مره اخرى ندير فيديو واحد اخر ونجاوب عليه اخوتي. اوكي، اي معلومات عندي في هذا المجال هذا ما غاديش نخبيها عليكم اخوتي. وغادي نبداو باول سؤال اللي تسالني بطبيعه الحال خويا. يعني بقى تهضر على الوثائق ديال السياره، يعني الوثائق ديال السياره، يعني الوثائق ديال يعني الخلاص هذا كاين لاسورانس ديالها والضريبه ديالها. كاين بعض الناس ماشي كلشي عارف واللهم زدني علما. يعني اخوتي طوموبيل مازوت 6 ديال الخيل الضريبه ديالها 700 درهم. طوموبيل مازوت 6 ديال الخيل ولا 7 ديال الخيل، 7 ديال الخيل و 6 الخيل بحال علاش 6 ديال الخيل ولا 7 ديال الخيل؟ 7 ديال الخيل اخوتي كتكون الطوموبيل في اوروبا 6 ديال الخيل، اللي كتدخل كدير الديوانه كيتزاد ليها خيل كتولي 7 ديال الخيل. اوكي 7 ديال الخيل و 6 ديال الخيل بحال عندهم نفس الضريبه 700 درهم، ماشي حاجه غير 20 درهم ولا 600 ولا 700 درهم. 8 ديال الخيل اخوتي 8 ديال الخيل عندها 1500 درهم. 8 ديال الخيل بحال 8 ديال الخيل بحال 9 ديال الخيل بحال كنوصل 10 ديال الخيل كتبدل 10 ديال الخيل و11 خيل عندهم ضريبه بوحده. 11 خيل فيها 6000 درهم. المهم لاسورانس كيتغير من لاسورانس ولاسورانس وعلى حسب باش تدخل باربريز تدخل كذا. يعني لاسورانس بلا ما نحسبوه حيت داكشي كيبقى الاراده ديالك انت والاختيار ديالك انت، يعني باش دير اسورانس توريست ولا دير اسورانس عاديه ولا اسورانس ما كنهضروش عليه، كنهضروا على الضريبه هي اللي كيسولوا عليها الناس بالاساس. المهم اخوتي كيف ما قلت لكم يعني الوثائق انا حاولت نشرحهم. يعني 6 ديال الخيل و7 ديال الخيل نفس الضريبه عندهم 700 درهم، 8 ديال الخيل و9 ديال الخيل نفس الضريبه عندهم كذلك 1500 درهم، 10 ديال الخيل و11 ديال الخيل اخوتي عندهم تقريبا هما ما عندهمش نفس الضريبه. المهم 11 الخيل عندها هذو تاعنا يعني معلومات اللي انا اكتسبتهم فاش بديت كنبيع هاد الطوموبيلات هذو. يعني بحال واحد المرسيدس حنا 270 يعني عندها 11 خيل كتخلص ليها 6000 درهم. وكاين عاوتاني وحده اخرى اللي حنا اللي لاحظتوا ديك الكاطكات اللي حنا ديك البي ام اكس 6 عندها الضريبه عندها 11 خيل ثانيه كتخلص لها الضريبه هي 6000 درهم. المهم اخوتي هادو معلومات. والمعلومات الاخرين اخوتي دابا يعني غادي نجي نجاوب واحد اخر. يعني بزاف ديال الناس كيقولوا لي ما كتقولش الكيلومتراج اللي ضاربه السياره، ما كتقولش الكيلومتراج اللي ضاربه السياره. اوكي اخوتي انا غادي نجاوبكم بطريقه واحده اخرى ونجاوبكم بالطريقه اللي بغيتو. الطريقه الواحده اخرى اخوتي هي كيما انا السياره اللي عندي انا سياره موديل 2012، الموديل ديالها 2012 دابا حاليا ضربه عندي في الكيلومتراج ضربه تقريبا المهم ضربه تقريبا شي 230,000 كيلومتر، ضرب 230,000 كيلومتر. يعني كتشوف الطوموبيل موديل 2012 ضربه 230,000 كيلومتر. يعني بحال مثلا انا ليح واحد 205 في 85 موديل 85 الانسان تيسولني على الكيلومتراج. يعني لا يعقل انك تسول على واحد الطوموبيل اللي فايته ضربه فايته 10 سنين في العمر ديالها تسول على الكيلومتراج كتكون شويه يعني فهمتيني. راه هي بعض الاحيان يعني حنا ما كنعلموش. لكن بعض الاحيان واخا كيكون السؤال ديال عادي في محله. ملي كتكون السياره كتكون كاسبها شخص واحد اللي مخرجها من لاميزو، يعني كيكون منطقيا عادي انك تسول على الكيلومتراج فهمتي. يعني كيكون داك الانسان ما
كتكون عليك عارف السياره كيكون كسبها انسان واحد، يعني ضروري ديك الايام الاولى فاش كيكسبها كيبقى يجري بزاف، يعني في الاكثريه كتولي كتبقى طريح ضروري طريح الطوموبيل. اما ملي كتكون الطوموبيل كدوز على 5 ديال الناس كسبوها، يعني غير منطقيا كل واحد كيشري ديك الطوموبيل فرحان بها كيبقى يتسارى يدور يعني كتكون الطوموبيل ضاربه بزاف. يعني اللي كيتهم هي الحاله ديال السياره والموديل ديالها، الحاله ديال السياره والموديل ديالها. اما لي كيلومتراج اخوتي فكاين بعض السيارات اللي كيقدروا انهم يغيروا لهم العداد ديالهم، يقدروا يغيروا لهم يعني المده اللي ضربات السياره، يعني العدد ديال الكيلومترات ديالهم كيقدروا يتغيروا. وزيد على ذلك ان الموتور يقدر يتبدل، فهمتي؟ يعني الموتور يقدر يتبدل بزاف د الاحيان، يقدر الطوموبيل تخرجها من لا ميزون والانسان ما يعرفش كيفاش يستعملها وتشكلها ليه ولا بزاف ديال الاشياء ويتبدل لها الموتور، فهمتي؟ يعني حنا الكيلومتراج عندهم علاقه بالموتور، فهمتي؟ هذه معلومه واحده اخرى اخوتي. وكيف وسؤال واحد اخر، يعني البري الثمن ديال الطوموبيل، شكون اللي كيحدد لنا الثمن ديال الطوموبيل؟ بالاساس الحاله ديال الطوموبيل هي اللي كتحدد لنا الثمن، اما لا الكيلومتراج ولا الموديل كيحددوا لنا الثمن. يعني شكون اللي كيحدد لنا الثمن؟ الحاله ديال السياره. الا لاحظتوا معايا 205 كاين واحد 205 حتى كيقول فيها مولاها 3 مليون 140 الف ريال، كي تجي الثمن واه بزاف. والموديل هابط، الموديل 85. الطوموبيل اخوتي نقيه، الموطور فيها ما عمرت شحال فيه شي قرون، الطوموبيل نقيه، راه النقاوه ديالها اللي كتقول لك الثمن. يعني يقدر يجيك الموديل هابط ولكن راه فهمتي النقاوه ديالها كتقول لك الثمن. زيد على ذلك هي نقدروا نلقاو شي طوموبيل مثلا كاين اللي يقول لك مثلا الموديل الموديل في بعض الاحيان ماشي ديما كاين، مثلا كما كنعرفوا دابا كاين واحد الظاهره ديال الكراء ديال السيارات، يعني لاجونسات اللي كيكريو السيارات، يعني كيضربوا عندهم واحد الفتره ضروري خصهم يبدلوهم كيبغيو يبيعوهم، الوغ كي غادي نحكموا على السياره اللي كتكون دايزه اللي كتكون دازت في الكراء، يعني راه غتبان لك فواحد الحله اللي فهمتي ماشي في الحله، حتى في الحله كتلقاها مكرفصه. مي شكون اللي كتلقى الموديل؟ يعني كتلقى طوموبيل مثلا 2012 ولا هذه ولا يعني الطوموبيل ضربها غير 5 سنين، ضربها غير 5 سنين، يعني كتبان لك انت كيبان لك الموديل راه مازال مزيان، ولكن راه داز في الكرا. وراكم كتعرفوا اخوتي يعني الكرا كيتلاحوا ليه اكثر الناس اللي باغا تلقي بها، الناس اللي يعني صافي كله والسوغان ديالو، فهمتي؟ يعني كتلقى في 5 سنين ديك السياره صاغا تقريبا مليون شخص، يعني ديك السياره ما كتبقاش يعني الا خديتيها خصك تعاود ليها تقريبا كلشي عيب. هذه معلومه واحده اخرى. ما كتبتش داكشي في ورقه باش نعقل عليه، ملي كنجاوب داكشي عافاك. الاسئله اللي جاوبوا الناس بزاف كما قلت لكم، يعني بزاف ديال الناس كيقول لك يعني ما قلتيش المعلومات كاملين، ما قلتيش. انا هضرتي، انا ما كنبازيش على الهضره ديالي، لاحظتوا كيكونوا بزاف ديال الاخطاء في الهضره، ما كيكونش التطابق بعض المرات السميه ديال الطوموبيل مع الهضره ديالي. انا ما كنركزش على السميه ديالي، انا كنركز على انك تشوف الطوموبيل كي دايره، هذا هو الاهم عندي. كتشوف الطوموبيل كيفاش دايره، ملي كتعجبك انت شنو غادي تشري؟ راه ما غاتشري موديل، ما غاتشري كيلومتر، غاتشري الطوموبيل. راه ما يمكنش انا نجيب لك واحد الطوموبيل مثلا موديل 2000 موديل زوين ونجيب فيها ندير كسيده ولا كذا ولا كذا وعلى ذكر الكسيده. دابا بزاف ديال الناس كيبقاو يسولوني في الكومونتير، خويا واش دايره الطوموبيل كسيده، واش دايره كذا كذا. خويا ما كاينش شي واحد اللي كيعيب السلعه ديالو. انا ما عنديش شي طوموبيل اللي كنبيعها، انا كنصور الناس اللي كتبغي تبيع الطوموبيل، ولكن اخوتي راه ما كاينش شي واحد غادي يقول اخويا دايره كسيده ولا هذه راه كاع وجا من هنا ولا، يعني داكشي كتشوف انت بعينيك وكتشري بالعين ديالك. عاوتاني الكسيده يقدر واحد الكسيدات فيهم وفي الكسيده، هي الكسيده اللي كيقولوا خايبه هي تقلب الطوموبيل، هي الطوموبيل تقلب. يعني الناس البروفيسيونيل يعني كيقول لك تركز على الصباغه ما تكونش معوله في البلاصه، يعني البلاصه تكون فيه الصباغه ديال الدار، الصباغه بروميان، الصباغه اللي خارجه بها الطوموبيل هي اللي تكون في السقف. الناس اللي البروفيسيونيل هما اللي يعني كيركزوا على السقف، اما الجناب ولا فراه تقدر تقاس يعني قياسات خفافه وكذا هذه ما غاديش يتسموا اكسيدون. غاديش نحاول نطول بزاف، كانوا بزاف ديال لي كومونتير يعني كاين اللي كان عباره عن سؤال وجاوبت فيه تما. وملاحظه واحده اخرى، هذه الملاحظه ديالي انا الله يجزيكم بخير، يعني انا دائما في اخر الفيديو كنبقى نقول الاثمنه ديال اي سياره كنصورها، في الاخر الفيديو كنقول المعلومات اللي ما كملتش في الاول كنقول نص المعلومات، كنصور لك الطوموبيل في الاخر كنقول الكماله ديال المعلومات ديال السياره. يعني بزاف ديال الناس كيتصلوا بيا، مرحبا بكم في اي وقت وتصلوا في اي وقت كنجاوبهم، مي يعني مع كثره لي زابيل، كثره الناس كتصل بزاف واكثر كيبقاو يتصلوا كيبقاو يسولوك على معلومات كاينه في السياره. يعني ما كاين. المهم كنتمنى انك تشوف الفيديو ولو انك تكملوا، يعني بدا كمل حتى الاخر، نقص حتى الاخر، شوف المعلومات وشوف الثمن وكذا، ديك الساعه سول على شي حاجه اللي ما كاينش في الفيديو. مرحبا بك اخويا. المهم اخوتي هذا الفيديو درتو باش نجاوب على الاجابات وباش نجاوب على بعض الكومونتيرات، وفي نفس الوقت يعني هذا الفيديو درتو باش نقول لك اي سؤال
انت خويا ولا انت اختي غتكتبوا لي في الكومونتير، واي حاجه غادي نسولكم عليها. الحاجه اللي كنعرف انا غادي نقولها، وفي نفس الوقت انا اصلا ما غاديش نجاوبكم ان شاء الله، حتى نجاوب كلشي. كاع الناس اللي غتكتب اسئله ديالها تحت الفيديو هذا ان شاء الله في الفيديو الجاي غادي ندير فيديو باش غادي نجاوب كلشي. الحاجه اللي ما عرفتش انا غادي نسول الناس اللي عندهم اكسبيرونس، الناس صاحب خبره اللي عندهم خبره في هذا المجال هذا، غادي نستشير معاهم في كاع الاسئله ديالكم يعطوني اجابات مزيانه، وغادي ندير فيديو وغادي نجاوب اي واحد فيكم اخوتي. والملاحظه الاخيره اللي غادي نختم بها الفيديو اخوتي، انا عاد ولا قلت انا ملي فكرت انني باش نبدا في هذا المحتوى هذا نبقى نبارطاجي فيديوهات ديال الطوموبيلات للبيع، اول حاجه درتها في دماغي هو انني كنت نستهدف الناس اللي باغا تشري بالمليونز، باغا تشري ب 10000 درهم، باغا تشري ب 20000 درهم. هادو هما الناس اللي كنستهدف انا، حيت كما قلت لكم الانسان اللي عنده الفلوس ساهل باش غادي يلقى الطوموبيل ديالو وساهل باش غادي يشري، ولكن حيت انا عاد ما قلت انا جربتها في الاول فاش كنت باغي ناخذ الطوموبيل نطلق فيها يدي لقيت مشكل. كان عندي واحد البيجي اللي قليل اللي هو مليون ونص، كانت قل كان عام مليون و 60000 ريال، وعاد تسلفت ندير لصاحبي 2000 درهم حيت بقيت كنتقاتل وهذه عاد خديت الطوموبيل. يعني هاد الناس اللي بغيت نستهدف، يعني الناس اللي عندها 10000 درهم وباغا تشري طوموبيل باش تطلق فيها يديها، عندها مليون ونص، عندها 20000 درهم وباغا تشري طوموبيل باش تطلق فيها يديها، كتكون حاجه راسها تقول كيفاش غنلقى انا الطوموبيل هذه. الو ديك الساعه هادو هما الناس اللي كنستهدف. وثاني حاجه يعني كنلاحظ بزاف ديال الناس اللي في لي كومونتير يعني كيبقاو يستهزئوا من بعض السيارات، تيقول لك هذه خردة اولا هذه عظم اولا هذه كذا. خويا كاين الناس اللي عندها غير بيكالا، وكاين الناس اللي بغات غير بيكالا ما لقاتهاش، وكاينه بزاف الناس اللي باغا ايركات ما لقاتهاش. خويا كنا دزنا من واحد التجربه، انا كنهضر مع ولاد الشعب، الناس اللي لاباس عليهم الله يسهل عليهم والله يعاونهم، والطبقه اللي كنتمي لها انا. يعني الانسان فاش كيدوز البيرمي كيبغي غير فورا وباطا فيتاس، غير كيفاش يعيش ديك اللحظه ديال بروميير دوزيام، يعني كل مرينا منها. يعني انت الا مسهل عليك الله يسهل عليك الله، يعني راه ما تبقاش تقول هذه خرده ولا هذه عبر ولا هذه كذا كذا، فهمتي؟ يعني راه انسان راه ما لقاش غير ايركات ما لقاهاش. هذا ما كان اخوتي، تهلاو لي فاتكم بزاف، نشوفكم في فيديوهات اخرى مع طوموبيل واحده اخرى ومع اجوبه ديال الاسئله ديالكم في فيديوهات اخرى اخوتي. اعانكم الله اخوتي ان شاء الله. صاحبي دير واحد الاشتراك في القناة، فعل الجرس باش توصل بكل جديد، وما تنساش واحد اللايك.